السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاح جونسون أند جونسون. اللقاح ده صناعة أمريكية. اللقاح ده يعتبر من ضمن اللقاحات الممتازة. خد التصريح الطارئ في فبراير 2021 بعد نجاحه في الاختبارات الأولية. معروف عن هذا اللقاح ان هو نجح في المرحلة اللي هي قبل الإكلينيكية، اللي هي التجارب على الحيوانات. نجح فيها، وأيضا دخل في المرحلة الأولى فيز 1 وفيز 2 وفيز 3 في المراحل الإكلينيكية على البشر، ونجح فيهم، وبالتالي أخذ التصريح الطارئ للاستخدام. هذا التصريح طبعا اداله أولوية ان هو ينتشر في الولايات المتحدة الأمريكية وفي كل أنحاء العالم. لكن حصلت بعض المشاكل في المضاعفات بتاعته في إبريل 2021. يعني هو تم التصريح ليه في فبراير. في إبريل 2021 تم اكتشاف بعض الآثار الجانبية الضارة، ولكن هذه الآثار تعتبر نادرة. النهاردة هنتكلم عن هذا اللقاح ونوضح أهمية هذا اللقاح في مقاومة فيروس كورونا. هو اللقاح ده أساسا تم تصنيعه بواسطة ناقلات الفيروس الأدينو فيروس. احنا عارفين ان هذه الفيروسات بتهاجم البشر منذ ملايين السنين، ولكن عادة ما بتعملش مشاكل كبيرة. يعني بتعمل برد او انفلونزا، حاجات بسيطة. فاحنا استخدمنا هذه الفيروسات، حملنا عليها الجين اللي هو بالترجمة الشفرة بتاعت صناعة البروتينات بتاعة فيروس كورونا اللي هي على السطح، اللي احنا بنسميها سبايك بروتين. فخدنا الجين اللي هو اللي مسؤول عن هذه الصناعة، اللي هو بيصنع السبايك بروتين، وحملناه على الفيروس اللي هو الادينو فيروس. لما حملناه على الفيروس ابتدينا نحقن هذا الفيروس في جسم الإنسان. فابتدت الخلايا الدفاعية بتاعت جسم الإنسان تنشط، وابتدى هذا الفيروس يخترق هذه الخلايا، وابتدى الخلايا الدفاعية دي تظهر على سطحها السبايك بروتين بتاع فيروس كورونا. لما ظهر السبايك بروتين ابتدت التي هيلبر اللي هي الخلايا المناعية الذكية ان هي اساسا تعمل نوع من انواع تحفز وإثارة، وابتدت الخلايا اللي احنا بنسميها بيتا سيلز ان هي تزود من نشاط البلازما سيلز اللي هي بتنتج لنا الأجسام المضادة. وبالتالي فنجحنا في ان احنا لما نحقن الادينو فيروس اللي احنا محملينه على جين يصنع السبايك بروتين، ان هو ينتج لنا اجسام مضادة ضد فيروس كورونا الاصلي. لما بيجي بقى فيروس كورونا الاصلي يهاجم جسم الانسان، بيلاقي هذه الاجسام المضادة تدافع عن جسم الانسان. طبعا التكنولوجيا دي تعتبر تكنولوجيا حديثة. طبعا ناقلات الفيروس تعتبر من ضمن التكنولوجيات الممتازة. طبعا بتستخدم ايضا نفس الفكرة في سبوتنيك الروسي، وبتستخدم ايضا في في بعض اللقاحات الاخرى زي استرازينكا. طبعا بالنسبة لجونسون اند جونسون، في دول توقفت عن اعطائه لمواطنيها زي الدنمارك، ولكن هذا اللقاح يعتبر ممتاز وفعال بنسبة كبيرة. نسبة فعاليته للوقاية من عدوى كورونا حوالي تصل إلى 66%.
وبالنسبة للحماية للحالات الخطيرة والمستشفيات تعتبر تتراوح ما بين 85% ل 100%. يعني إذا هو يعتبر إلى حد ما فعال بدرجة كبيرة. طيب بالنسبة للأضرار بتاعته، لما الشخص بيتحقن بهذا اللقاح ممكن تحصل بعض الآثار زي تورم في اليد اللي هي الذراع، وبعض الأحيان يحصل احمرار، وفي بعض الأحيان يحصل تورم في الغدد الليمفاوية. ممكن يحصل عند هذا الشخص ارتفاع في درجة الحرارة، ممكن يحصل غثيان، قيء، آلام في البطن، صداع، توعك بوجه عام، يحس ان هو تعبان مش قادر يروح الشغل. ولكن هذه الآثار تعتبر إلى حد ما قليلة وفي نفس الوقت بسيطة. يعني ممكن ياخد قرص باراسيتامول تتحسن هذه الحالة. بالنسبة أيضا في بعض الأحيان بيحصل نوع من أنواع الإغماء بالنسبة أيضا لبعض الحالات من التطعيم، ولكن ما يلبس أن بيفوق الشخص وتنتهي المواضيع. لكن لقينا في بعض الحالات حوالي نقول 7 في المليون حالات نادرة بيحصل نوع من أنواع الجلطات في الأوعية الدموية، خصوصا بيحصل هذه الجلطات عند السيدات اللي هم أقل من 50 سنة. وفي بعض الأحيان بتحصل ظاهرة اسمها كابيلاري ليكيج سندروم، اللي هي أساسا نوع من أنواع الارتشاح في الأوعية الدموية، أيضا دي حالات نادرة. في بعض الأحيان أيضا بتحصل نوع من أنواع الشلل في عضلات الساقين، وممكن يمتد هذا الشلل لأعلى ويمتد إلى عضلات البلع أو عضلات التنفس، ولكن أيضا دي حالات شديدة الندرة. بنسمي الحالة دي جيلان باريه، ودي نوع من أنواع الحالات العصبية من ضمن الآثار الجانبية للقاح. هذا اللقاح ممكن أيضا يعمل نوع من أنواع الحساسية الشديدة في بعض الحالات النادرة، وفي هذه الحالة لا ينصح يعني هذا أولا بنخلي المريض يقعد حوالي ربع ساعة بعد لما ياخد الحقنة، عشان لو حصل نوع من أنواع الحساسية يتم عمل الإجراءات اللازمة. طبعا احنا بننصح أي حد بياخد هذا اللقاح ان هو ياخد باله لو حصل مثلا صداع شديد في الدماغ، او وجع او ألم شديد في البطن، او آلام في الساقين، او ضعف في الحركة، او ان هو يجيله ضيق في النفس، ان هو يتوجه فورا لأقرب مركز طبي. بالنسبة لهذا اللقاح احنا بنحفظه عادة في درجة 2 درجة أو حتى 8 درجة، يعني في الثلاجة العادية، ودي من ضمن مميزات اللقاح، وده اللي بيسهل انتشار هذا اللقاح. طبعا لو احنا عايزين ان احنا نحفظه فترات طويلة بنحفظه تحت ناقص 20 درجة مئوية، يعني لو احنا هنقعده مثلا لمدة 2 مثلا. هذا اللقاح من ضمن مميزاته ان هو بيتاخد جرعة واحدة فقط عضل، وهو ده برضك من ضمن مميزات اللقاح، وعشان كده هو منتشر الى حد كبير. وفي نفس الوقت في دراسات حالية بتدرس اعطاء جرعة تانية لهذا اللقاح، جرعة تنشيطية بتحسن وبترفع من الأجسام المضادة لهذا اللقاح وبتزود الحماية. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.